ديمقراطي بيدة في الرقة، نرحب بجميع الحضور لتلبيتهم دعوة الحزب. بشكل ساخر قال: هل يعتقدون أن تحرير 6 مدن حدودية ستحقق الحرية لهم؟ لا يمكن للكردي أن يكون حرا إن لم يكن العربي حرا، ولا يمكن للكردي أن ينعم بالديمقراطية إن لم ينعم العربي بالديمقراطية. لذلك بدل ما يبنوا أسوار حول مدنهم ويحولوا مدنهم لسجون ويخنقوا حالهم بسجونهم، أدعوهم إلى الانفتاح والتفاعل مع الشعب العربي لبناء سوريا ديمقراطية تنعم بها كل المكونات السورية بالحرية والديمقراطية. الجريمة التي لم تغتفر ولن تغتفر لأوجلان من قبل النظام العالمي. أولا، هو ليس سليل عائلة من ذوي الدم الأزرق من الطبقات المسحوقة، مثلما سبارتاكوس قاد ثورة العبيد ضد نظام أثينا، أوجلان أيضا خرج من أكثر الطبقات المسحوقة في تركيا. من أجل نشر الوعي الفكري السياسي بين الشعوب. احنا مهمتنا كقوات حماية المجتمع نمشي بين الناس وننشر الوعي الفكري السياسي من أجل خلق شعب ثوري يقف صفا بصف وراء قواتنا العسكرية. الذي يعيد لنا كرامتنا وعزنا هو أن نكون جسد واحد، إذ اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. الثوري والشعب كالعلاقة بين السمكة والبحيرة، أو بالتعابير الشرقية هون نقول مثل الظفر واللحم. قولا واحدا، لا يمكن. أنا ليش جبت مثال الآية القرآنية اذهب أنت وربك فقاتلا؟ مجرد ما الشعب من الشعوب وصل لقناعة كاملة أنه أنا الحرب مو مش شغلة القوات العسكرية، هالقوات العسكرية عندها قدرة محددة للاستمرار بالحرب. إذا الشعب ما تحمل معه مسؤولية الدفاع عن حدود وجود هذا، القوات هذه راح تسقط بمكان ما، بمنعطف ما راح تسقط.